تعاني من تساقط شعر او صلع وراثي بدائي او صلع هرموني او قشره بشعرك، قسم بالله ما له غير زيت العشبه وشامبو العشبه. وحق القران هاي التجارب اللي جاي تشوفوها قدامكم لناس حقيقيين استخدموا الشامبو والزيت العشبه واستفادوا عليه من ناحيه منع التساقط وانبات الشعر. السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم متابعيني الكرام؟ ربي يحفظكم وياكم نبيل الموسى. وبخصوص الخبر اللي صار ترند، ماكو واحد ما شافه وماكو واحد ما نشره، خصوصا جماعه البيجات. الخبر يقول انه سيد مقتدى الصدر ربي يحفظه طارد المهوال فايز، وهذا الشيء ما صاير يا جماعه. طلع المهوال بنفسه نزل مقطع وحكى بالتفصيل شنو صاير وياه، وقال السيد لا طاردني ولا شيء. يقول انا كنت لابس باج الخدام وعندهم قانون الخادم ما يصور يلتهي بشغله. ويقول حتى لو سيد مقتدى الصدر متقصد، يقول انا اتشرف بهذا الشيء. خلي نشوف المقطع سويه انا وياكم وتكتبوا لنا رايكم بالتعليقات. شوفوا. حدث العاقل بما لا يعقل فان صدق لا عقل له. اولا الموضوع كالاتي: انا لابس باج الخدام والسيد ما منتبه، وعندهم قرار انه اللي يلبس باج الخدام ما يصير يصور باعتباره معذب. الموضوع الثاني: اذا ما يريدني اصور ويا الصوره، ليش انا منزل صوره شوفوها لزميدي بالصوره. الموضوع بعد انه انا الوحيد اللي قابلته وهوست براحتي وبادلني الاحترام كسر ظهر الحد. انت سويت مركب نوح، الماء يركب يتندم. انا وهاي هذا موضوع الانحناء. هسه هو الرجل محترم، يعني مو لان انا فايز، بس هذا الموضوع حتى لو صدفه صاير وياي اتشرف به مدى الحياه. اخيرا لو انه متغصد فانا اتشرف ابن محمد يرد ايدي، لانه اللي لامس ايده بطرده بزينه بترحيب هذا شرف كبير، شرف كبير. ابن محمد يرد ايدي او يستقبلني. فردت اوضح. وسيد مقتدى الصدر، سماحه السيد مقتدى الصدر، مو هيك، مو بتصوركم انه يطرد وكذا ويرد ايد واحد، لا، حتى ما ينظلم السيد وما انظلم انا. وشكرا لكم. سمعتوا يا جماعه؟ وارجع واقول هم عندهم قرار الخادم ما يصير ياخذ صور، تمام؟ يعني يلتهي بخدمه الزوار، ما يلتهي يصور. بس هذا اللي صار. الرجال لا طارد المهوال ولا كل شيء، وما لكم علاقه بالفيديوهات اللي انتشرت.